لطالما كان نجاح حملة إعلامية وفشلها مرهونا بآليات الترويج الإعلامي، نظمت مديرية التكوين والتعليم المهني لولاية سكيكدا يوما دراسيا للغوص في هذا الموضوع. دراسي لآليات الترويج الإعلامي لقطاع التعليم والتكوين المهنيين. موضوعها كان حول دور الاتصال المؤسساتي في الترويج والتعريف بقطاع التكوين والتعليم المهنيين. هذا اليوم الدراسي جاء من أجل إبراز دور الإعلام كشريك فعال وكشريك مع قطاع التكوين المهني، لأنه الآن أصبح الإعلام له دور كبير في الترويج في الإقناع إلى غير ذلك. وعلى هامش هذا اليوم أبرمت اتفاقية بين ذات المديرية ومكتب الاتحاد الوطني للصحفيين بسكيكدا لإثراء هذا المجال من أجل الترويج لتخصصات القطاع. من هنا كان لزاما علينا أن نبرم اتفاقيات مع الاتحاد الوطني للصحفيين الجزائريين وبصفة خاصة المكتب الولائي لولاية سكيكدا من أجل التفاعل أكثر مع تخصصات القطاع والترويج لها. في إطار استراتيجية وعمل الاتحاد الوطني للصحفيين والإعلاميين الجزائريين مكتب ولاية سكيكدا، وعلى هامش اليوم الدراسي حول الترويج الإعلامي الذي نظمته مديرية التكوين والتعليم المهنيين، قمنا بإبرام اتفاقية تعاون بهدف تأطير ومرافقة رؤساء خلايا الإعلام والاتصال، وذلك للترويج الإعلامي للتخصصات المتنوعة. قطاع التكوين والتعليم المهنيين اليوم يوم دراسي علمي حول آليات الترويج الإعلامي لاختصاصات قطاع التكوين والتعليم المهنيين. هذا اللقاء اللي نستهدف من خلاله يعني إبراز دور وسائل الإعلام أو دور الإعلام والاتصال يعني بآلياته وتقنياته ووسائله، يعني المطبوعة أو الغير مطبوعة، المطبوعة كالجرائد، المنشورات، الملصقات، المقالات، والغير مطبوعة طبعا السمعية والبصرية في الترويج لاختصاصات قطاع التكوين المهني، وإبراز كذلك الأهمية أو إبراز أو مساهمته في التعريف بالفرص المتاحة أو التي يعني توفرها مؤسسات قطاع التكوين والتعليم المهني لجميع فئات المجتمع. مختلف الفئات الشبانية هي في الحقيقة هي أنماط مهنية. نجد النمط المهني الواقعي، المفكر، الاجتماعي، الفنان، وبالتالي عندما نتحدث عن تكوين مضامين إعلامية فإننا نتحدث عن تكوين مضامين إعلامية تستجيب حسب خصوصيات هذه الشخصيات المهنية التي يتمتع بها هؤلاء الشباب. بالتالي لأنه إذا لم تكن فيها يعني استجابة معينة للانتظارات التي ينتظرها الشاب من خلال المادة الإعلامية المقدمة، لا نتوقع أن هناك استجابة معينة للتفكير في تخصص معين والالتحاق به. موضوع مهم جدا أستاذ، يعطيك الصحة. بارك الله فيك. تحدثت عن عنصر التخطيط الاستراتيجي التشغيلي لأننا نحن نتحدث عن أهداف تشغيلية. أنا لم أريد التركيز على الخطة الاستراتيجية بشكل عام، ولكن أردت التركيز على كيفية بناء أهداف تشغيلية تنفيذية حتى يتمكن هنا القائم بالاتصال من تحديد مختلف الأنشطة التي يرغب في الوصول إليها وما هي الأهداف من تلك الأنشطة. واختتمت المداخلة بالحديث عن آليات استراتيجية.
تبقى آلية الترويج الإعلامي محل بحث من طرف الأساتذة وخبراء الإعلام لإنجاح الدورة التكوينية.